السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا البنات، خواتاتي وميماتي وأحلى متتبعات ديالي. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى أنكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، ونبداو كلامنا بالصلاة على نبينا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم البنات معايا فيديو جديد وروتين جديد وجمعة مباركة عليكم. المهم هاد النهار البنات ديال الجمعة، واخا انا راه ما حطيتش الفيديو نهار الجمعة، مونطيتو حتى نهار السبت وبحال غيتحط حتى الحد ان شاء الله. ايوا نتمنى البنات انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. صافي وبديت معكم البنات هذا النهار هذا من كسيكسو. هنايا كنوجد في خضيره ديال كسيكسو. لقيتوني البنات رديت اللحم، درت شوية ديال اللحم مع اللحم ديال الراس. المهم خلطتهم على حساب بناتي باش ياكلوا هكا شوية ديال اللحم، ما كيبغوش ياكلوا ديال الراس نهائيا. مازال اللحم هكا عادي يقدروا ياكلوا واحد شوية. ايوا صافي البنات هنايا كنقي كيف ما كتشوفوا في خيزو واللفت. المهم غندير هنا غير خيزو واللفت هكا الابيض والصفر صافي وقريعه. صافي هذه هي الخضيره اللي غادا ندير ان شاء الله. وهنايا البنات من بعد ما طاب اللحم كيف ما كتشوفوا، وحتى الحمص راه كنت حتى هو رميته مع اللحم. صافي هنايا راه طابو. صافي غادا ندير الخضيره ديالي وغادا ندير الماء، غنروي بالماء صافي، وغندير شوية ديال السمن صافي، وغندوز باش نكسكس السميده ديالي. وهانتوما معايا البنات، خليكم معايا حتى نهاية الفيديو. واللي اول مرة كتشوف القناة ديالي تشترك وتفعل الجرس فضلا وليس امرا، باش توصلوا ديما بالجديد ان شاء الله. وخليوا لي شي commentaire هكا زوين اللي يكون تحفيزي باش يزيد هكا يحفزنا. كنقولها لكم البنات دائما، حيت حتى الكومونتيرات البنات كيحفزونا باش هكا كنزيدوا نحطوا فيديوهات جداد ونحطوا زعما شي حاجة اللي جديدة ونصوروا هكا ونمونطيو وداكشي. راكم عارفين راه هادشي كيبغي الوقت، مش زعما غير كنصوروا هكا دغيا دغيا والمونتاج. المهم هادشي راه كيشد الوقت الصراحة. ايوا صافي البنات هادشي اللي كاين. المهم هنا كما شفتوا غنرد كسيكسو ديالي. ايوا صافي خليت كسيكسو يطيب ودزت هنايا البنات سيقت الدار واحد سيقه مزيان، حكيتها مزيان هنا الكوزينة والمراح والبيت نعاس وحتى بيت الكلاس البنات حتى هو رانا هازاه. ما مفرشاش طلامط وداكشي، كنت صافي صبنتهم، صبنت الموكيت صافي وجمعت كلشي. نخلي هكا البيت يتنفس حتى هو واحد شوية عاد نرجع نفرشو. المهم حتى هو ضربتها ليه بواحد الحكة ما بينتوش معاكم. ايوا صافي خواتاتي حكيت الارض مزيان كيف ما شفتوا صافي، وكندير الكراطه صافي، وكنعاود ندير الشفاف، رشيت صاني كروه ونشفت مزيان الدنيا صافي. ودخلت هنايا للطواليت اعزكم الله، حتى هي حكيتها مزيان بالتيدو جافيل كيف ما كتشوفوا. حكيت هذا الكرسي ديال الطواليت حتى هو ضروري البنات، ضروري تحك مزيان صافي. وحكيت الارض حتى هي مزيان، حيت هادشي كامل خرجته. المهم البنات راكم عارفين ضروري الطواليت اعزكم الله ضروري ما تكون نقية مع راه الوليدات الصغار راكم عارفين. صافي حكيتها حتى هي مزيان، بردت فيها الغديد. ايوا صافي البنات غير بالتيدو جافيل صافي البنات، ما درت لا produit لا حتى شي حاجة، غير بالتيدو جافيل كنديرو هنا في الارض وحتى في لافابو داكشي في الطواليت وكلشي صافي. حكيت مزيان، حيدت هاد المنظمة حتى هي لتحت مواد التنظيف داكشي اللي كنستعملو هذا صافي. حيدتها حتى هي حكيتها مزيان كيف ما كتشوفوا، حكيت لها ديك البليصه ديالها. وبالنسبة لديك المنظمة البنات غير مسحتها وعاودت رديتها، حيت دائما كنمسحها يعني ما كنخليهاش حتى كتوسخ هكا بزاف صافي. غير كتبان ليا بدات هكا كطبع ولا كيبقاو هكا بناتي يخويو في هذاك الشامبوان ولا هذيك. واحد البنت عندي صغيرة البنات. دائما كتبقى تقرب لهذا الشيء وتخويه، راكم عارفين. ايوا شوف واش نطرا البنات، طاح ليا هذاك فين كندير شيتات سنان و signal وداكشي، طاحوا ليا بجوج في دقه. عرفتي كنت حاطاهم هنايا ديال هادو ديال هادي، بقات عندي غير هادي ديال الصابونه، الاخرين مشاو داروا التشاخ. عرفتي ما نشفتهمش، ضربتهم بايدي، كنت حاطاهم غير تما الفوق صافي وطاحوا تهرسوا. ولكن ماشي مشكل البنات، داو البلا والباس، يتعوضوا ان شاء الله. صافي كيف ما شفتوا البنات حكيت الارض مزيان مزيان. صافي دابا غنبدا نشلل باش غنشف. صافي خرجت كلشي تما، كان عليا من الاول نخرج كلشي هكا، انا بقيت كنحط غير مثلا كنحك بلاصة وكنحول ليها داكشي لبلاصه اخرى. صافي حتى طاحوا ليا هادوك، ولكن ماشي مشكل. صافي هنايا صافي بديت كنشلل هاد المراية حتى هي البنات. عرفتي راه كنحكها كتخرج كتشعل، وشوية كندور كنلقاها حالتها بحال ما حكيتها، بحال ما مسحتها، بحال ما درت لها حتى حاجة. ايوا البنات اش غنديروا، الصبر وصافي. والله هاد الشقة ما كيتقاضى والله العظيم البنات، لقينا مقابلين وراه صحتنا غتمشي والله العظيم. هو ضروري الوحدة هكا تنوض تشقى في دويرتها، شنو غدير الا ما شقيناش حنا، شكون غادي يشقى لينا؟ ايوا صافي البنات، واخا يعني كتنقي الحاجة وكتلقايها توسخات، ولكن كتعاودي ترجعي تنقيها، ما عندك ما ديري. ايوا صافي البنات هنايا كيف ما شفتوا رانا كنمسح. صافي كملت كنمسح، وسامحوا لي البنات كنجرب شي لقطات في الفيديو غير باش هكا ما يجيكمش الفيديو طويل وتملوه، راكم عارفين الفيديو طويل راه ما كيتشافش. بنادم ضروري كيمل وكيبقى هكا يزيد في اللقطات. اللهم نديرو غير هكا فيديو خفيف ظريف ويكون هكا قصير باش هكا يتشاف. هادشي اللي كاين البنات. وهنايا من بعد ما مسحت داكشي وصافي ورديت كلشي لبلاصتو، وفرشت الطابيات ديال الحمام حتى هما. صافي اختي وعطرتو بداك المعطر ديال ال vanille اللي كنت شاركت معاكم. صافي كتبقى اختي ديك ريحه الطواليت زوينة، كتبقى ريحه زوينة، ريحه جافيل وريحه تيد. ايوا وصافي. وهنايا البنات تهرسوا ليا هادوك، درتهم صافي درت هنايا غير في هاد الشبيكه هادي. صافي كانت عندي درت فيها شيتات السنان وداكشي. ايوا صافي البنات هادشي اللي كاين. صافي دابا غادا ندوز باش غنسكي الكسيكسو ديالنا ونتغداو ان شاء الله. صافي هنا البنات ساليت، والله الا الراحة النفسية يا اختي مني كتشقاي وكتسالي تخلي دارك هكا نقية على مزينات. هاي اختي واخا البنات هاي راه غير كنتغداو تاني في الكوزينة، ضروري بناتي كيطيحوا كنعاود ندوز واحد الجفاف لي ناشف هكا خفيف، ضروري ومؤكد ما يحيدش لك الطبيب، ولكن ماشي مشكل. المهم صافي دزت هنايا البنات كنسكي كسيكسو ديالنا غير في هاد القصريه اختي صغيرة على قدنا. صراحة البنات راه قادانه وشيطه والله الا كيشيط تبارك الله. كسيكسو كيبقى حتى العشية وكناكلو غير انا الصراحة بناتي ما كيبغيوش، راجلي حتى هو كيضرو في الليل ما يقدرش يعاود ياكلو هكا في الليل، قليل فاش كياكلو. ايوا صافي هاد القصريه اختي كانت شاريه ليا ماما مسكينه الله يخليها ليا. كنت واحد النهار قلت ليها راه خاصاني شي قصريه صغيرة، هذيك اللي عندي كبيرة. صافي صدقات جابت لي هذه صغيرة، قلت لها ويلي هذه راها صغيرة، قالت لي مالك على قدك، الا ما كانش راجلك انت وبناتك. ونيت والله الا كنسقيو فيها نقدروا ناكلوا فيها حنا 4 وكيشاد الخير تبارك الله والله العظيم البنات. صافي هنايا حطيت القصريه ديالي تبارك الله على مزيناتها جات. صافي وهنايا لبينه، حطينا لبينه ضروري اختي بناتي الا بغيتي ياكلوا الكسكسو حطي ليهم اللبن باش يدوزوا مع كسكسو، ما كانش اللبن والو ما ياكلوش. ايوا صافي هنا راه كنحط لبنتي الصغيرة، نحط لها في الطبيسيل ديالها باش كتاكل تبارك الله، راه كنحط لها كنعمر لها الطبيسيل وكتاكل تبارك الله. صافي هنايا البنات من بعد ما كلينا الحمد لله، اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. دزت هنايا اختي جبت الحويجات من هنايا من البالكو كنت ناشراهم. صافي وبديت هنايا كنطوي فيهم كيف ما كتشوفوا باش نردهم لبلايصتهم، و déjà درت تصبينه اخرى في الماكينة. صافي حيدت هذه باش نشر الاخرين. عرفتي البنات لا ما شديتهمش دابا وطويتهم، صافي بقاو تما كنجمعهم في الشبكة شي على شي شي على شي، تكتولي عندي جبل ديال الحوايج، jamais يطويهم ليا ديك الساعة. اللهم يا اختي، عرفتي ملي كندير بحال هكا كنرتاح. صافي اي تصبينه كنصبنها تنطويها، صافي كنبقى مرتاحة. ولكن ملي كنبقى نجمع ليا الصابون راه مشكلة، كنولي نعكز على دوك الحوايج امتى نطويهم. شكون بحالي البنات؟ والله ما كنحملش نطوي الحوايج الصراحة، ولكن ملي كيكونوا هكا قلال صافي دغيا دغيا كتزربي عليهم. ايوا شوفوا بنتي يا اختي مبرزيطه، كنبقى نقول لها سيري راه كنصور، خليني نصور في خاطري، ما تجيش عندي سيري. لا لا بس ديروا like واشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد. ايوا اختي سمعتي شنو قالت لكم بنتي؟ وديروا لي اختي like باش يوصلكم الجديد. ايوا صافي البنات، انايا راه كنكمل الطويان ديال الحوايج. وهنا البنات كنوريكم هاد المجر هذا دايرة فيه هنايا الشيلان ديالي كيف ما كتشوفوا، مقاداهم على هاد الطريقة باش اي شال بغيتو هكا كنجبدو بلا ما كنبقى نرون. صراحة هاد الطريقة عملية البنات وبزاف بزاف زوينة، عجبتني انا هاد الطريقة البنات وقلت نشاركها معكم. صراحة زوينة، وهكا كديري بيناتهم هكا واحد الصويبينه ديال الخزامه ولا ديال الورد، كتبقى الريحة زوينة في الزيوفه. انا كديرها البنات ديك المنظمة اللي كتعلق، ديك اللي فيها دويويرات كتخشي فيها الفولار، صراحة ما عجبتنيش، ماشي عملية. صافي وحيدتها، صافي لحتها، صافي وبقيت كندير هكا زيوفه غير بحال هكا بهاد الطريقة، جاتني مزيانه. صافي ودزت لهاد المجر حتى هو البنات كيرونوه بناتي دائما، والله الا دائما كنجمعوه البنات وكيولي مشقلب. صافي دزت ليه هنايا قاديتو. صافي اختي وفي العشية هكا تبرد الحال، خرجنا اختي نضربو دويره، يضربنا شوية ديال البرد. ايوا دزنا اختي هنايا ناخذ شوية ديال السقاطه. صافي خديت لهم هنايا شوية ديال الفانيد، المهم داكشي اللي بغاو. حنا جينا البنات هنايا الجريدة ونشوفوا شي بلايصه اللي تكون خاوية. بنتي قالت لي صوري. لا ماما ماشي نمشيو لهي هاد الماخوره. لا ولي فين؟ تما تما اجي. حيدي ماما الماء تاخذها وهنا يخضر. فينا نبركو هنا، ولكن عندك تكون هاد البلاصة فاسدة اصلا. هنا الشمشه جنات. فين هي هادي؟ واخا، ولكن بلاتي تنرجعو. راجعين مع شي واحد كبير. صافي. ركبتي ركبي معاه انتي. لا. ايوا صافي البنات بركنا هنايا، هانتوما راه الدنيا عامرة، الجرده عامرة. تما راه كاينه القيصريه، حتى نجلسوا شوية ويلعبوا البنيات وندخلوا شوية القيصريه نضربوا فيها شي دويره. صافي البنات هنايا كلينا، صافي جمعنا الزبل اعزكم الله. صافي خدينا هنايا هاد الشيبس هادي اللي كتقلى صراحة زوينة، المهم انا كتعجبني. صافي خدينا منها ودخلنا للقيصريه. اصلا البنات جاهم البرد، لابسين غير نصكم و vraiment كان البرد. صافي نضنا اختي تحركنا، دخلنا القيصريه ضربنا دويره. المهم راه ما قدرتش نصور معاكم كلشي، راكم عارفين عرفتي القيصريه راه الزحام وكتبغي تصوري كتشدي الوجوه. اللهم صافي كندير بناقص، والله كنبغي نصور ولكن ما كنلقاش كيفاش ندير. صافي كنحيد، المهم كنحيد شحال من حاجة كتبان ليا راسي رانا شاده الناس وداكشي، صافي كنحيدهم. ما غنركبش. شو كاع خواتهم كيركبوا معاهم. وانا ما كنعرفش نصور، ندير تحديث. ها هي غتخوى وغتركبي آلة. تسناي تسناي نوبتك. جنة تركبي معاها. كان انا ما نركبش. علاش ما تركبيش؟ لا غير. اختي هنا آلاء كعات حيت لقات الطوموبيلات عامرين. ايوا صافي جلسنا اختي كنتسناو النوبة حتى تخوى، ختانيت ما بغاتش تركب معاها. صافي البنات غنحبس معكم الفيديو هنا، ما تنساونيش من واحد ال like، شي تعليق زوين، وشكرا لكم بزاف على حسن المتابعة، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.